مساء الخير عليكم خياتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. نقولوا بسم الله ونصلوا ونسلموا على رسول الله. جيت نتقاسم مع خياتي اليوم فطوري النهار الاول من شهر رمضان. ان شاء الله نقول لكم رمضانكم كريم. لهنا راني رايحة نبدا بطاجين الحلو. عندي لهنا في هذا ال bol هذا راني دايرة مشماش والعينه والزبيب. دوكا باش بكري كنا نقولوا له اللحم حلو، كنا نديروه باللحم، ودوكا non، راهي فواكه مجففة برك وطايبه في ال sirop normal، alors نقولوا عليه طاجين الحلو كيما راكم تشوفوا. بديت به باش هكذا شغل الفال هذا هو الاول تاع رمضان، نبداوها بالحلاوه ان شاء الله. قلت لكم انايا الفواكه الجافه هادو موالفه des fois كاين وين نغسلهم bien ومن بعد نولي نشمخهم شوية هكا فيما يكون شوية ماشي سخون بزاف، يكون فاتر مليح، نخليهم يتشمخوا شوية ونولي نطيبهم. مرات لا نفورهم، كل مرة وكيفاه على حسب الوقت، نهار اللي يكون عندي الوقت، نهار اللي ما يكونش عندي الوقت. alors نهار اليوم حبيت نفورهم direct بلا ما كان عندي الوقت، دخلت الكوزينة شوية بكري، alors قلت نفورهم. كيما راكم تشوفوا لهنا درتهم غسلتهم bien بالطبع bien sûr حتى تنحت لهم كامل هذيك الغبرة وكامل، ومن بعد وليت درتهم في كسكاس وخليتهم بجهة يفوروا. ووليت لهنايا الطنجره تاعي درت فيها شوية لهنا مارغرين. وكي ديروه باللحم bien sûr ديروه على الطريقة التقليدية تاع بكري، ديروه بالسمن، mais دوكا رانا كيما قلت لكم انا نديروه بال sirop. درت لهنا كيما راكم تشوفوا لهنا مارغرين، درت une tranche تاع القارص، زوج نجمة الارض، درت عود تاع قرفه كيما راني وريت هكذاك البنوتات. انا دائما فالكثره نحب نوجه كلامي للبنات صغار واللي جدد في الكوزينة. قلت لكم غسلوه لداخل مليح، كاين des fois تلقاو فيه الحشرات، تلقاو فيه هكايا تخش هكا من الحانوت، لازم دائما ديري تحت العين وتغسليه مليح. وعبرت هذاك الكيله اللي عمرت فيه هذاك ال bol اللي درت فيه هذوك الفواكه الجافة، هو اللي عبرت به كيلة سكر، زوج كيلات ماء، هذه هي. وحطيتهم هكايا، ذوبت هذاك السكر bien هذاك الشربات وحطيتهم فوق النار، خليتهم حتى شوية شوية حتى يبدا يعقد هذاك ال sirop، ومن بعد نزيد ندير فيه هذاك الزبيب والمشماش. دوكا كيما تشوفوا معايا رانا كيما قال يدهك ويدهك، هاني سبقت في هذا حطيت ال sirop، هاني وريت لكم هاني حطيته لهنا فوق النار كيما راكم تشوفوا، ها هو رفد الغليه. دوكا بشوية بشوية يبدا يعقد، هاني كي بدا يعقد لي شوية رميت فيه هذاك المشماش والزبيب كانوا فارو، نحيتهم ووليت خليته هو لهنايا، قلت باش يطيبوا. وليت لهنايا القديره تاع الشوربة تاعي درت فيها شوية زيت شوية سمن. انا الشوربة دائما نديرها بالسمن، هادو surtout الاكلات التقليدية هادو. لهنا درت اللحم غنمي، وهاد الشوربة اللي راكم تشوفوا فيها دوكا هاد القديره normalement باش انا ننوي نديرها تاع شوربة تاع يومين، mais هي تقعد حتى ل3 ايام. ما كاش اللي ياكل لي الشوربة عندي، برك كاين الزوج برك هو اللي ياكل شوية، هو برك اللي يكمل ال bol تاعو، sinon انايا ما عندي حاجة بالشوربه شوية. بعدا غير الايامات الاولانيين قليت هذاك اللحم bien كيما شفتو، درتو انا نقليه bien شغل comme si اني نقلي اللحم مقلي، يتقلى bien حتى تقولي يدخلو طيب. ومن بعد تيك زدت فيه غردو لهنايا، ومن بعد زدت له هذاك البصل اللي تقلى معاه، زدت تانيك رحيت زوج حبات طوماطيش كبار يكونوا طايبين، درتهم تاني زدتهم معاهم. الحشيش كنت قطعت تاني الحشيش درتهم معاه. الحميصه باين كاين اللي يديروا بزاف الحميصه في الشوربة، الحميصه كميشه برك شوية ماشي حاجة في الشوربة، ما تطلبش اسمها الحميصه بزاف الشوربة. ونخلي هكذا القديره تاعي تتقلى ساعة ساعة، نزيد حاجة، كل ما تقلى حاجة نزيد حاجة. وكاين كل واحد كيفاش يدير، كاين اللي يدوزن كل شيء بارد في بارد، كل واحد وكيفاش يدير، كاين شحال من طريقه وكل واحد كيفاش يحب. ومن هيك تاني الطنجره الاخرى تاني démarrit فيها المتوم لهنايا، درت تانيك زيت وسمن، درت طرف تاع اللحم هذوك، هذا لهنا الشوربة درتها بالغنمي، بصح المتوم درتو بالبقري، que ce soit في ال viande hachée ولا في les morceaux هذوك تاع اللحم، بصح بقري local تاعنا تاع بلادنا ماشي تاع هذاك المستورد. درت لها شوية بصل ماشي حاجة. هو المتوم البنات اللي ما يعرفوش، هو المتوم العاصمي اصله بالثوم. وشنو بكري كانوا يكثروا اللحم ماشي كيما دوكا تيك رانا نديرو غير شوية برك، alors انا نزيدو البصل غير باش نلبيوه برك. ولهنا كما شفتوا زدت من الجهة الاخرى، زدت الوسمو، زدت طوماطيش تاع les boîtes الشوربة. انا نقليها مع الاول معاها مع الخضرة نقليها. زدت الحشيش لهنايا تاني، وكو شوية كما راكم شفتوا تاني تاع دوك تشوفوا معايا تاع الحميصه، ها شوية حبيبات برك، كميشه صغيرة برك هكايا، ونغلي كل شيء تاع على مرة هكذايا ونخليها. راني يدمنا ويدمنا يدمنا ويدمنا، ساعة نعري على داك النجره، ساعة على هادي وهي رايحة. ودوك نزيد تانيك les épices. لهنا عندي الملح، فلفل الكحل، العكري حلو، انا ندير الحار، درت القزبر مرحي، ودرت راس الحانوت. هادو هما انا اللي نديرهم في الشوربة، واللي تحب تزيد حاجة واحدة اخرى تدبر راسها. ونزيد لها هنايا دوكا الفريك. الفريك كنت شللتو شحال من مرة تحت العين، ومن بعد درتو شوية هكذا في شوية ما فاتر شوية، قعد شوية le temps اللي كنت انايا نقلي في ديك الخضرة. دوكا صفيتو bien كامل في الصفايه، ودوكا زدتو. انا نحب نزيدو هكذا مع الاول، نقليه مع الخضرة كي نكون نقليه في اللحم والاخر، وكاين اللي حتى يمرق باش يرميه، كل واحد دو كيفاش. وكي زدت الفريك زدت مع هذيك، شفتو هذيك السنة تاع الثوم هكا شوية كبيرة ماشي صغيرة، خليتهم تقلاو شوية كامل مع ديك الخضرة. ومن بعد باش مرقت، كي مرقت زدت هنايا انا الشوربة تاعي هكذا نديرها بالخضره، زدت لها حبه تاع قرعه وحبه زروديه، ولهنا درت شوية كرافس راني ربطاتهم لهنايا هذاك خيط alimentaire، وراني زدتها رميتهم لداخل وخليتها راهي لهنا à petit feu على نار مهيله كامل كي الدمعة. ووليت لهنايا لهذيك الطنجره تاع المتوم كانت تقلى في البصل والثوم تاني. دوكا زدت لها، راني زدت لها الثوم تاني كنت سكرفشتو، زدت لها الحميصه كيما المتوم normal، الحميصه ديري في المتوم ولا ال deuxième plat ماشي كيما الشوربة. لهنايا خليتهم يتقلاو bien، وجيت لهنايا درت لهم les épices. انا ندير فيه الملح، فلفل الكحل، وشوية كمون. هذا واش ندير له، هذا واش يطلب المتوم، ما فيش les épices بزاف، بلا ما ديروا زنجبيل وكركم وهذيك الخلوطه كامل، غير شوية ملح شوية فلفل الكحل. كاين شكون اللي يدير له شوية عود تاع قرفه، كاين اللي يدير له عود تاع قرفه، كاين بزاف اللي يديروا له وكاين اللي ما يديرولوش. وليت لهنايا درت الطنجره الاخرى هذيك تاع طاجين الحلو، كانوا bien هذوك المشماش والزبيب تنفخوا دخلهم الطياب. زدت لهنايا العينة تاعي ماشي حاجة يا ربي واحد 10 دقائق واللي درت ليها. انا نحب نزيد هاد اللمسة في الاخر، زدت لها شوية la vanille، عندي la vanille مليحة، زدت لها شوية la vanille والرشه تاع المزهر هذيك الاسطورية مع الاخر تاني زدتها لها. شوفوا هكذايا غير حركوها غير هكا باليدين تاع الطنجره وخليها. قلت لكم لهنايا ما تعاودوش تغلقوا عليها، دوك انا طفيت عليها من بعدها كامل منا باش تخلي لي تساع. قلت لكم البنات اللي ما يعرفوش ما تعاوديش تغطي عليها باش ما تتندالكش وتقطر لك هذاك الندى. ولهنا نولوا لهذاك viande hachée لهنا تاع les boulettes تاع المتوم. لهنا خياتي انا ندير له مكون، مانيش عارفه كاين اللي ديرو كاين اللي ما ديروش، انا نزيد له شوية مزهر. ما تقولوليش الريحة ما تجيش كامل فيها الريحة خياتي، وتجربوه ورجعوا لي بالخبر. déjà la viande hachée انا normalement كي نكون حنخدمها ولا ندير لها قطيره ما باش تجي طرية. انا au lieu في المتوم باش ندير لها الماء ندير شوية مزهر ولا نشمخ يديا بالمزهر ونكور هادوك les boulettes هادوك. عندك ال viande hachée لهنا انا ما ندير لها حتى حاجة، ما ندير لها لا البيض لا chapelure لا معدنوس لا والو، ملح فلفل كحل شوية كمون تاني. هاني كورتهم وحطيتهم كيما راكم تشوفوا لهنايا مع ديك القطيره تاع المزهر. وكنت تاني حمرت شوية لوز لهنا في شوية زبدة وزيت وخليتهم باش من بعد ندير لهم المتوم والوسمه الطاجين الحلو. ووليت لهنايا في هذاك الزيت والزبده اللي كنت حمرت فيهم هذاك اللوز، استغليتهم درت فيهم شوية بصل لهنايا ذوبته bien مع الاول، ومن بعد زدت له لهنايا هنا البوراك اللي راح نديرو بال poulet haché. درتو بال poulet haché les épices ملح فلفل كحل، درت شوية تابل تاع الدجاج، درت تاني تابل تاع الفرماج كان عندي وطفيت عليه كي طاب. هنا كي طاب باش درت له لهنايا الفرماج كيما راكم تشوفوا، درت له الفرماج وندير له المعدنوس مع الاخر كامل كي يطيب، حتى كي يطيب انايا باش ندير له المعدنوس وباش ندير له الفرماج. ما ندير نديرش فرماج هو فوق النار، خليته يبرد بجهة. دوك من بعدو نخليه يبرد بجهة ونكمل لهنايا. بقات لي غير الشوربة. لهنا الشوربة ça y est c'est bon، رميت لها هذاك راس الحار، هذاك القرن تاع الحار لهنا خلاص الاسطوري لهنا، تعرفوا بلي خلاص كملت الشوربة ça y est، تنحات من الطريق. تاني كلمتوهم كما راكم تشوفوا راني غير ندور هكذاك نحرك في الطنجره هذيك. لهنا الرشه تاع الحشيش مع الاخر، شوية حشيش وشوية نعناع خضر مع الاخر كما راكم تشوفوا لهنايا، وطفيت عليها c'est bon. كانت لهنا الشوربة تاعي وجدت، والمتوم تاعي تاني وجد. ولهنا كما راكم تشوفوا خياتي لحقنا البوراك. لهنا خلاص رانا ça y est، ما بقالناش الوقت، راني جري جري كنت راح نقعد هكذايا ونبقى نصور، نقفل البوراك ونصور معكم، وبعد شفت باللي ما يكفينيش الوقت، alors نط طول هكذاك قليتو. خياتي اللي وصلت معايا في la vidéo لهنايا، ما تنسينيش حبيبتي، خلي لي j'aime وتعليق شباب. اللي ماهيش مشتركة معايا في القناة تشترك معايا، ان شاء الله نتقاسموا مع بعضنا ان شاء الله كل نهار وبركته، كل نهار واش نطيبوا. انتم خياتي قولوا لي واش درتوا نهار الاول، واش طيبتوا. حنايا يعني معظم العائلات الجزائرية، نقول معظم بالك و beaucoup plus الناس الوسط، هما الكثرة النهار الاولاني يديروا متوم كيما راني انايا درت. وانتم قولوا لي واش درتوا، باش ندو افكار من عند بعضنا. هذه هي الفايدة من باش رانا نبارطاجيو، باش ندو افكار من عند بعضنا ونتقاسموا مع بعضنا هكذا الوصفات، ونتعرفوا تاني على الأطباق الجزائرية. نشوفوا اللي الله يبارك اليوتيوب راهو معمر بصاحبات القنوات من الغرب، من الشرق، من الصحراء، من الشمال، الجنوب، هكذا. كل مرة كل ما تدخلي فيديو من عند وحدة أكيد راح تستفادي. jamais تدخلي زعما هكا تشوفي فيديو أنا نقول وما تستفاديش، دائما تلقي إلا كان هذاك الفيديو هادف تستفادي منه. تشوفي فيديو تدي منه وصفة، تدي من عند الأخرى تحلية، تدي من عند الأخرى خبز، تدي هذه هي الفائدة تاع ال partage اللي رانا نبارطاجيو. وهنا كنت كملت قليت البوراك تاعي، نضربو طلا. دوكا نوري لكم على الشوربة ça y est راه طفيت عليها. شوفوا الشوربة الا ما لعبش هكذاك ليدام تاعها على الوجه من الفوق ما درنا والو. ولا هنا نوري لكم تاني كلمتوهم تاني راهو واجد. لهنا لحقنا la fin خلاص ما بقاش لهنايا الاذان، راني جري جري. ولا هنا وريت لكم، حطيت لكم في الاخر هذه الشوربة لهنايا كي سقيتها، طاجين الحلو كيما درناه مع بعضنا، والمتوم البوراك. ان شاء الله يكون عجبكم la vidéo تاع نهار اليوم. ان شاء الله ما تنساونيش خياتي، خليوا لي les j'aime هذوك اللي فرحوني، تعليقاتكم الشابة، خليوا لي في التعليقات نتوما واش درتوا. ان شاء الله تكون عجبكم la vidéo، ونقول لكم مع السلامة خياتي.